بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. كلامنا يقع في كتاب كفاية الأصول للآخوند الخراساني قدس سره. وقبل الشروع في مطالب الكتاب من المناسب جدا أن نتعرض إلى مقتطفات من حياة المصنف قدس سره لنجعله أسوة وقدوة لنا إن شاء الله في حياتنا العلمية والعملية، لأن حياته قدس سره كانت مليئة بالدروس والعبر التي ينبغي أن نلتفت إليها جيدا، وخصوصا أنه اليوم نستغل هذا الوقت ما نسرع بالكتاب حتى نحصل مكان آخر إن شاء الله. المصنف كما تعلمون هو الشيخ محمد كاظم الهروي الخراساني. طبعا الهروي نسبة إلى مدينة هرات. خراسان طبعا منطقة معروفة لا تخفى عليه. ولد سنة 1255 هجرية، وكان الشيخ محمد كاظم أصغر إخوته الأربعة، يعني كان له 3 إخوة أكبر منه وهو أصغر الإخوة الأربعة، ولكنه كان يختلف عن إخوته. فإخوته ال3 الأكبر منه سنا كانوا منشغلين بالعمل والدراسة، يعني بين عمل ودرس ومطالعة. أما محمد كاظم فكان لا يحب لا درسا ولا عملا، كان يحب اللهو واللعب، بحيث مل أبوه من نصيحته. يقول شوف إخوانك الأكبر منك، أنت ادرس اعمل. كان ينهي وقته باللهو واللعب، لا يميل إلى عمل ولا يحب درسا، إلى أن ضاق به أبوه ذرعا. في ليلة من الليالي كان محمد كاظم متناوم، يعني على الفراش بس ما غاب، يعني منتبه، وسمع أباه يكلم أمه. كان يشكو لأمه، يقولها يعني بصريح العبارة: لقد مللت ويئست من هذا الولد الشقي الذي لم يفد معه أي أسلوب، وإني لا أرى فيه خيرا، فقد أذلني وأخجلني أمام الناس، وأنا لا أتصور أن له أي مستقبل، بل سيعيش حياة الفقر والفاقة والجهل والذل، ولا أرى أي طريقة أخرى تفيد في علاج هذا الموضوع. استخدمت معه جميع الطرق ولكن لم يفيد شيئا، فقد يئست منه. هو حينما كان على الفراش، حينما سمع هذه الكلمات، هو يتكلم يقول: هزتني من الأعماق، شعرت بالخجل من نفسي ومن والدي ومن المجتمع الذي أعيش فيه. وفعلا هذه الكلمات التي سمعها في تلك الليلة أحدثت في حياته انقلابا وثورة كاملة. فاستيقظ صباحا وإذا به يطلب من أبيه أن يصطحبه إلى المدرسة. طبعا أبوه اصطحبه وهو متعجب، يعني ما مصدق أنه يروح يسجله بالمدرسة. وإذا به طبعا كان عمره 11 سنة يقبل على الدراسة بشغف شديد لا نظير له. فبدأ بدراسة المقدمات وعمره 11 سنة، وأكمل المقدمات
وبعض الكتب من السطوح، ولكن ذلك لم يشفي غليله، حيث كان محبا للدرس والمطالعة، بحيث وصلت الدرجة إلى أن خرج من بيت أبويه، لأنه يريد جوا للدرس والمطالعة، وأجواء البيت لا تساعد على ذلك. لذلك إذا خرج إلى مدرسة تسمى مدرسة سليمان بيك في مشهد، أو سليمان شاه في مشهد، فاستقر في غرفة صغيرة متواضعة لا توجد فيها أي خدمات، وترك أهله وانشغل بالدرس، لكن كل ذلك أيضا لم يشفي غليله، فطلب من أبويه أن يسمحا له بالسفر إلى مدينة النجف الأشرف. طبعا في ذلك الزمان وهذه المسافة الطويلة، يعني إن شاء الله رايحين إلى زيارة الإمام الرضا سلام الله عليه، مدينة مشهد بعيدة جدا، وفي ذلك الزمان اللي لا بخدمات لا مواصلات لا وسائل اتصال، فخاف عليه أبواه، فأرادوا أن يثنوه عن هذا الرأي، فقرروا تزويجه، فزوجوه ورزق بولد اسمه مهدي. لكن مع ذلك قال مع ذلك سأسافر إلى النجف الأشرف. طبعا كان في النجف الأشرف في ذلك الوقت علامة الدهر الشيخ الأعظم الشيخ مرتضى الأنصاري قدس سره، فلم يجد أبوه بدا من الرضوخ لطلبه، فسمح له في السفر، جمع له نفقة بسيطة قليلة تكفي له مسافة الطريق إلى النجف الأشرف. طبعا سافر وحيدا وترك عائلته عند أهله. في الطريق من مدينة مشهد إلى النجف مر بمدينة سبزوار اللي تبعد تقريبا عن مشهد 150 كيلومتر أقل أو أكثر بقليل. فاستراحت القافلة للتزود بالمؤن، يستريحون يومين أو 3 أيام تزود بالمؤن وغير ذلك. هو حينما استقرت القافلة به في مدينة سبزوار توضأ وصلى، ثم أسرع الخطى إلى داخل المدينة وهو يبحث عن شخص أحبه قبل أن يراه، وهو الحكيم المتأله الملا هادي السبزواري صاحب المنظومة. هو كان في مشهد قرأ كتاب أسرار الحكم للسبزواري، فأحب السبزواري ورغب في حضور درسه، ولكنه كان في عمر لا يناسبه. يعني هو حينما خرج من مشهد عمره 21 سنة 22 سنة، لكن السبزواري كان كبير السن، وكان طلابه ممن أمضى سنوات عديدة في الفلسفة والعرفان وغير ذلك. لذلك هو بدأ يسأل أين المدرسة التي يدرس فيها، إلى أن وصل إلى المدرسة. وجد السبزواري قدس سره منشغلا بتدريس الطلاب في بعض الأمور المتعلقة بالمبدأ والمعاد وأسرار العبادة ومعرفة الله سبحانه وتعالى وعلاقة العبد بربه، بعض المطالب العرفانية والفلسفية الدقيقة. فمنعته هيبة الدرس وسنه الحدث من حضور الدرس، فسوى جلس خارج قاعة الدرس بعيدا، وجد حجرا فجلس على الحجر وهو يستمع إلى كلام المحقق السبزواري الذي كان عارفا، قالوا فيه أنه من سمع كلامه يسحر بكلامه، يعني كلماته تأثر القلوب والأذهان. ولذلك محمد كاظم الشاب اليافع كان لا يستطيع أن يحضر هذا الدرس، يحضر خارج القاعة يستمع من بعيد. وحينما ينهي المحقق السبزواري درسه هو يسرع الخطى للمغادرة حتى لا يشوف واحد أنه حاضر
في هذا المكان لأن الجو ما يناسب حضوره في هذا الدرس. جعل يتردد يوميا على هذا المكان، يجلس على هذا الحجر ويستمع إلى كلام المحقق السرزواري ويدون المطالب في ذهنه، فإذا رجع إلى الخان الذي يسكن فيه كتب تلك المطالب وكتب بعض التعليقات عليها. طبعا إلى أن قررت القافلة الرحيل فرفض المغادرة مع القافلة، قال سأبقى في مدينة سبزوار لأستمع إلى دروس المحقق السبزواري. طبعا بقي في مدينة سبزوار مدة 3 أشهر. في يوم من الأيام كان جالسا على هذا الحجر يستمع إلى الدرس واستغرق مع الدرس، جعل يعني سرح في عوالم أخرى وجعل يفكر في المطالب التي طرحها الأستاذ، وإذا بالأستاذ ينهي الدرس ويتفرق الطلبة وتخلو الحجرة، وما زال الشيخ محمد كاظم جالسا على الحجر وهو سارح في خياله، إلى أن أحس برجل وقف على رأسه، وضع يده على كتفه فرفع رأسه وإذا به هو المحقق السبزواري. يقول فهب فزعا مرتبك أنه هالعمر جاء وشنو إلى آخره، فابتسم في وجهه المحقق السبزواري، نظر إليه نظرة فاحصة فقال له أما زلت تصر على الذهاب إلى النجف الأشرف؟ طبعا هو زاد ارتباكه وحيرته أنه كيف عرف المحقق السبزواري أنه يقصد الذهاب إلى النجف الأشرف. فنظر إليه مرة أخرى المحقق السبزواري قال له اذهب بسرعة ولا تتأخر، فإني أرى في عينيك برق النبوغ وكأني أرى آلاف الطلبة يتتلمذون على يديك ويصلون إلى أرقى درجات العلم. ثم أهداه كتابا هو كتاب المنظومة للمحقق السبزواري وأمره بالذهاب مسرع، قال له لا تنتظر، اذهب إلى النجف الأشرف، اذهب إلى مقصدك. طبعا هو هذا ليس غريب على المحقق السبزواري، وخصوصا أن الشيخ محمد كاظم كان قد سمع عن كرامات من المحقق السبزواري، لذلك رآها فعلا حسنا، فرأسا كد الرحال للسفر إلى النجف الأشرف. طبعا في الطريق حينما وصل إلى مدينة طهران نفذت منه النفقة، فبقي في طهران ما يقارب 13 شهرا و20 يوما، لأنه لم تكن لديه نفقة لكي يصل بها إلى النجف الأشرف. واستغل هذه الفترة للحضور على بعض العلماء في مدينة طهران، منهم العارف المتأله الفيلسوف أبو الحسن جلوه أو جلوة بالفارسي ما أدري بعد، كان فيلسوفا وعارفا، فحضر عنده الآخوند الخراساني فترة لا بأس بها من الزمن. طبعا مما ينقل عن هذا الفيلسوف أبو الحسن جلوة أنه في يوم من الأيام وجدوه يبكي، فسأله الطلاب مما بكاؤك؟ على شنو قاعد تبكي؟ بكاء مرة. فأجابهم قال لهم كنت أعتقد أن الموجود الحقيقي في الكون الوحيد هو الله سبحانه وتعالى، وكل قلب يتعلق بغير الله تعالى من حطام الدنيا وزخرفها فصاحب هذا القلب مجنون لا محالة، لأن من يتعلق بالفاني ويترك الباقي هذا ليس بعاقل، هذا مجنون. ثم يضيف يقول لهم وأنا في كل هذه الفترة قطعت قلبي عن كل شيء إلا الله سبحانه
وتعالى. ولكن كانت لدي مجموعة من الكتب اللي أرجع لها في درسي كمراجع في كتب درسية أحتفظ بها كل هذه المدة. لم أحتفظ بدار ولا مال ولا بأي شيء، إنما أحتفظ بهذه الكتب. واليوم استيقظت صباحا وأحسست أن قلبي قد تعلق بهذه الكتب، فأحسست بأنني مجنون لأنني تركت الباقي وتعلق قلبي بهذه الكتب الفانية، ولذلك أبكي على حالي. كان مشهور بالزهد والعرفان، لذلك قصده الآخوند الخراساني وحضر عنده مدة تقريبا 1 و3 أشهر. حينما استطاع أن يجمع نفقته ذهب وسافر إلى النجف الأشرف. لما وصل الشيخ محمد كاظم، طبعا كان عمره 22 سنة تقريبا في هذه الفترة، وصل إلى النجف الأشرف. طبعا توجه مباشرة إلى زيارة الإمام علي سلام الله عليه، وكانت حالته طبعا صعبة في تلك الفترة، شاب وحيد غريب في مدينة نائية، لغة مختلفة، عادات مختلفة، ترك أهله عياله زوجته وطفله مهدي لمدة ما يقارب 1 و4 أشهر لم يرهم، فكانت حالة صعبة. لكنه حينما استقر في النجف بحث عن مكان يسكن فيه، فسكن في غرفة صغيرة حقيرة في خان للمسافرين، لأنه لم يجد غرفة في مدرسة من مدارس النجف التي كانت موجودة في ذلك الوقت. طبعا عاش حياة صعبة جدا بكل المقاييس، بحيث هو يتكلم يقول: كان طعامي في تلك المدة هو الخبز والماء فقط خبز وماء، 3 وجبات خبز وماء فقط ليس إلا. يقول: نعم، حينما يبعث لي والدي في بعض الأحيان نفقة أستطيع أن آكل الخبز واللبن، أما حينما تنتهي هذه النفقة أرجع إلى الخبز والماء. فأنت اجمع كل هذه الظروف، وحيد غريب لا قريب لا صديق، ثم هذه الظروف المادية الصعبة، بحيث يقول: كنت أفترش حجرا في الغرفة، يعني من أنام يقول أخلي لي حجر أنام على ذلك الحجر، ويتغطى بعباءته، أصلا حتى فراش يقول على الأرض كان لا يوجد. في تلك الفترة الصعبة كان يواظب على حضور دروس الشيخ الأنصاري مواظبة منقطعة النظير، بحيث يقول: كنت لا أنام في اليوم أكثر من 6 ساعات، في 24 ساعة لا أنام أكثر من 6 ساعات. طبعا وهذه 6 ساعات يقول أقضيها بين الإغفاءة والاستيقاظ، لأنني كنت أعاني من الجوع الشديد. يقول: فمن أنام مرات حتى الخبز ما ألقاه، فأنام جائعا فلا أستطيع أن أغفو. يقول: فأسلي نفسي بذكر أمير المؤمنين سلام الله عليه. أقول: أنا جار أمير المؤمنين سلام الله عليه، وأمير المؤمنين عليه السلام كان يبيت وهو جائع، فأنا لست أفضل حالا من أمير المؤمنين سلام الله عليه. يقول: كنت أبيت جائعا أتقلب في الفراش من لسع الجوع، فهاي 6 ساعات يقول ما تسلم لي منها إلا بعض الساعات، أما بقية الوقت فكان مستغرقا بالدرس والمطالعة والمراجعة والتحقيق، بحيث يقول: كنت إذا أقرأ الكتاب أعيش في عالم آخر، يعني ينقطع سمعي وبصري وإحساسي عن عالم الوجود كله إلا مع الكتاب. يقول: حتى لا أنتبه لنفسي أنني جائع عطشان إلى آخره، فقط همه شنو؟ القراءة والكتابة، بحيث كان يقرأ المطالب قبل الدرس
وحينما يأتي إلى الدرس حضوره في الدرس مجرد الإشكال والمناقشة وتنقيح بعض المطالب التي هي غير موجودة في الكتاب. لذلك حينما حضر عند السيد علي الشوشتري في النجف، كان السيد علي الشوشتري يتوسله، يقول له لا تغب عن درسي، دائما أريدك حاضر في درسي، لأنني أتعلم منك أكثر مما تتعلم مني، فأريد أكون دائما حاضر الدرس. طبعا هذا درس إن جميعا أن الإنسان إذا كان هدفه العلم وتحصيل العلم لابد أن لا يجعل أي عائق أمامه، لا يفكر لا بجوع ولا بعوز ولا بأي شيء. طبعا المفروض أن تتوفر للطالب جميع احتياجاته التي تعينه على آخرته ودرسه، ولكن إذا كانت بعض الظروف لم تتوفر، المسكن ليس لائق، ضائقة مادية، مرض أجارنا الله جميعا منه إلى غير ذلك، فلنجعل هؤلاء الأعلام قدوة لنا في ذلك. الطالب عليه أن يتحمل لكي يصل إلى الهدف الأسمى الذي يصبو إليه. المهم عاش تلك الفترة في ضيق وضنك. في تلك الفترة حضر على الشيخ الأنصاري لمدة 2 سنين. في يوم من الأيام كان لا يمتلك الآخوند الخراساني إلا قميصا واحدا، وفي الشتاء القارس، ففي الليل غسل قميصه. استيقظ صباحا لقى القميص ما زال رطبا، جو بارد وشتاء، فدار الأمر أن يرتدي هذا القميص، ما يقدر يعني بارد، الجو بارد جدا، أن يغيب عن درس الشيخ الأنصاري، وهذا أصعب شيء عنده، قرر أن يرتدي الجبة بلا قميص، لبس الصاية مالته بلا قميص وتسوى. يقول فلفت عباءتي على عنقي حتى الطلاب شنو ما يحسون بي بلا قميص. يقول حضرت الدرس وكان درس الشيخ الأنصاري عامرا، كان يحضر في الدرس من 1500 إلى 2000 طالب تحت منبر الشيخ الأنصاري. يقول جلست بعيدا في زاوية بعيدة، أنا جالس ولا نفسي شنو بالعباءة حتى لا يراني أحد. يقول لما انتهيت من الدرس خرجت مسرعا إلى البيت، إلى الغرفة مالته. يقول في الليل، يقول أنا مستعد للنوم، يعني كان يتأخر بالمطالعة على الساعة 3 فجرا أو 2 فجرا. يقول هممت بإطفاء السراج لكي أنام، وإذا بالباب تطرق. يقول فتحت الباب وإذا به الشيخ الأنصاري قدسه واقف بالباب. طبعا هو يسولف حالته، يقول ارتبكت ما عرفت شنو أقول، يعني يقول من سلم علي يعني رديت السلام بسلعتم. الشيخ الأنصاري كان مرجع الطائفة في ذلك الوقت، يقف على بابي في هذه اللحظة، يعني كان موقف جدا عاطفي بالنسبة للشيخ محمد كاظم الخراساني. يقول وإذا به رأسا قبل أن أتكلم ولا أي شيء أخرج صرة من تحت عباءته وأعطاني الصرة، قبل أن أسأله عن أي شيء قال في أمان الله تقبل هذه الهدية البسيطة مني وخرج. يقول لما فتحت الصرة وجدت فيها قميصين من أقمصة الشيخ الأنصاري قدسه سره، يعني جايب قميصين من قمصانه إلى الشيخ محمد كاظم. نشوف مدى متابعة الشيخ الأنصاري لطلابه واهتمامه، يعني من بين 1500 طالب وحضر متخفي، شاب غريب حضر متخفي، ولم يغفل عنه الشيخ الأنصاري، بل لم يعطي هاي الملابس لشخص يقول له روح شنو
والدين حتى لا يريق ماوته أو يحرجه أو يخجل منه، ذهب بنفسه طبعا، ولم يكن يمتلك مالا حتى يعطيه. حتى الشيخ الأنصاري كان يعيش في ضائقة مادية، لذلك شال قمصان نظيفة كذا، جاب علمه إلى الشيخ محمد كاظم. طبعا منذ ذلك اليوم كانت علاقة الشيخ محمد كاظم بالشيخ الأنصاري علاقة منقطعة النظير، استمرت إلى أن توفي الشيخ الأنصاري قدس سره، فشعر الآخون بالغربة الحقيقية، يعني كان أستاذ ومربي علمي وأخلاقي للآخون. في تلك الأيام العصيبة على الآخون، ضائقة مادية، وفاة الشيخ الأنصاري، جاءه رسول من أهله في مشهد، رسالة من والده، فتح الرسالة، قبل الرسالة مخطوطة بخط والده، وإذا بالرسالة يخبره والده بأن ابنه مهدي قد مرض حزنا على أبيه ومات، وأن والدته على فراش الموت من فراقه أكثر من 3 سنوات 4 سنوات، لم يرهم ولم يسمع لهم خبرا. فأبوه يكتب له بالرسالة يقول له إما أن ترجع وإما أبعث لك زوجتك إلى النجف. زين، هو مكان بالنسبة إلى ما محصل، يأكل خبزا وماء. زين، شلون هاي إذا اجت زوجته إلى النجف؟ من أين يحصل على مكان؟ كيف يعولهم؟ لكن مع ذلك تحمل المسؤولية وقال لا أسمح لنفسي أن تموت أيضا بعد وفاة ولدي. فالمهم جلب زوجته إلى النجف الأشرف، بحث عن بيت قديم متهالك وسكن في ذلك البيت القديم، وكانت زوجته خير معين له في درسه، صبرت معه على شظف العيش وصعوبة المعيشة. كان يذهب إلى الدرس صباحا ويرجع مساء، يقضيها درس ومطالعة ومباحثة. المهم إلى أن حملت زوجته، فاستبشروا خيرا أنه سيرزق بولد مكان ولده الذي مات، حتى عسى ولعل أنه يدفع عنه شيء من الحزن والغربة وغير ذلك. وكان ينتظر هذه المناسبة على أحر من الجمر، عسى ولعل يخرج من همومه بفقدانه الشيخ الأنصاري وغير ذلك من الهموم. سبحان الله، حينما قرب موعد الولادة وإذا بالولد يلد ميتا، فازدادت المصائب عليه. ثم مرضت زوجته حزنا على ولدها الذي مات، الولد الثاني. لأن الآخون من هنا يعني نظره إلى الدار ونظره من جهة أخرى علمه إلى زوجته طريحة الفراش، إلى أن اشتد المرض بزوجته في ليلة من الليالي في الشتاء القارس وكان الجو ممطر، ثقل بها المرض، فخرج الآخون الخراساني هائما في أزقة النجف يبحث عن طبيب أو طبيبة حكيم في ذلك الوقت يسمى، حتى شنو يعالج زوجته. فجعل يركض والها في شوارع النجف، لا عنده قريب لا عنده صديق يعني مقرب، جعل يطرق الأبواب يسأل عن طبيب، والناس تتذمر في هذا الجو البارد والممطر قريب الفجر ويطرق عليهم الأبواب، إلى أن بعد اللتية والتي وصل إلى دار قالوا له فيها حكيمة أو طبيبة، فاستبشر خيرا. استيقظت هذه الحكيمة، ولكن طبعا أسمعته كلاما لاذعا أنه في هذا الوقت تزعجنا وإلى آخره، لكن توسل بها أن تشوف حال زوجته. لكن سبحان الله، حينما جاء بالحكيمة لرؤية زوجته وجد زوجته جثة هامدة بلا مكان. سبحان الله، تراكمت عليه المصائب من كل حدب وصوب.
لكن كل ذلك، شوف القوة والإصرار، كل ذلك كان في الليل يتهجد ويقول إلهي رضا برضاك، وكل ذلك لم يزعزع إصراره في درسه، فبقي مصرا على الدرس ويحضر الدرس وتحمل كل هذه الآلام والمصاعب. بعد فترة طبعا بدأ بالحضور على يد الميرزا الشيرازي الكبير المعروف صاحب ثورة التنبار. طبعا حضر عنده ما يقارب 10 سنوات. في هذه الفترة بزغ نجم الآخوند الخراساني. طبعا من اللطيف أنه سمي بالآخوند حينما كان يحضر في درس الشيخ الأنصاري. حادثة تروى لطيفة لتسميته بالآخوند. سافر الآخوند إلى مدينة كربلاء لزيارة الإمام الحسين سلام الله عليه، وسمع بوجود أستاذ قدير في مدينة كربلاء، طبعا يسمى الآخوند الأردكاني، فحضر عنده 2 أو 3 أيام. حتى هاي السفرة لزيارة الإمام سلام الله عليه استغلها شنو؟ في طلب العلم. فحضر عند الآخوند الأردكاني. لما رجع إلى مدينة النجف حضر درس الشيخ الأنصاري اللي قلنا درس مهيب 1500 طالب وإلى آخره. أنهى الشيخ الأنصاري درسه، ولما هم الطلبة بالانصراف قام الشيخ محمد كاظم الخراساني وقال: شيخنا معذرة على الجرأة، عندي مطلب أريد أن أبينه. قال له: تفضل بين مطلبه. فقال له: حينما كنت في كربلاء كان هناك شخص يسمى الآخوند الأردكاني عرض إلى مطالبك وآرائك في المطلب الفلاني وأشكل عليك بإشكالين، اسمح لي أن أبين لك إشكالات الآخوند الأردكاني عليك. يقول لي الشيخ الأنصاري. فالشيخ الأنصاري قال: تفضل بين الإشكالات. فقال له: أما الإشكال الأول كذا وكذا، أما الإشكال الثاني بين له الإشكالين. فالشيخ الأنصاري صمت برهة قال: أما الإشكال الأول فنسلم به، وارد علينا. أما الإشكال الثاني فهو غير وارد لأنه باطل أولا ثانيا ثالثا، ورد عليه. الشيخ الأنصاري رد على إشكال الآخوند الأردكاني، لكن الآخوند أو الشيخ محمد كاظم الخراساني أصر، قال له: شيخنا كلا، حتى الإشكال الثاني وارد عليكم، واسمح لي أن أبين كيفية ورود الإشكال عليكم. هذا بعد من قبل الشيخ محمد كاظم. فجعل يشرح للشيخ الأنصاري كيفية ورود الإشكال الثاني على الشيخ الأنصاري، إلى أن أذعن الشيخ الأنصاري للإشكال وأقر به. طبعا الطلبة في ذلك المجلس قالوها فكاهة، قالوا: انظروا إلى هذا الآخوند ينقل كلام الآخوند، يعني ذاك الآخوند الأردكاني. فقالوا: انظروا إلى هذا الآخوند كيف ينقل كلام الآخوند الآخر. ومنذ ذلك اليوم لقب بالآخوند الخراساني. المهم استمر في الدرس على يد الميرزا الشيرازي لمدة 10 سنوات كما قلنا. وفي تلك الفترة حينما بلغ عمره 35 سنة بدأ الآخوند الخراساني بتدريس البحث الخارج فقها وأصولا. لذلك كان عمله ينصب من جهات عديدة، حتى الجهد الاجتماعي والسياسي لا نتعرض له. أما الجهد العلمي ينصب في جانبين: الجانب الأول التدريس، والجانب الثاني التأليف. فبدأ بالتدريس وعمره 35 سنة يدرس بحث خارج فقه وأصول. طبعا في تلك الفترة كان يدرس البحث الخارج، وكان لا يرتقي المنبر، كان يجلس على الأرض يتكئ على المنبر
حينما يسأل لماذا يقول بما أن أستاذي الميرزا الشيرازي ما زال حيا ويعطي الدرس على المنبر، أنا لا أجرؤ أن أجلس على المنبر، فأجلس على الأرض احتراما وتواضعا لأستاذي الشيرازي. طبعا في يوم من الأيام حينما كان حاضر في درس الشيرازي ناقش، طبعا ما ينقل أنه كان يناقش الميرزا الشيرازي نقاشات عميقة وطويلة، بحيث يقال أن بعض النقاشات تستمر أيام. في يوم من الأيام ناقش الميرزا الشيرازي نقاش طويل استمر ساعة كاملة، ولم يذعن الميرزا الشيرازي لكلام الآخوند الخراساني. لكن في اليوم الثاني حينما رقى المنبر قال: أيها الطلاب، أعلنها وبصراحة أنني كنت مخطئا في يوم أمس، والحق والصواب هو ما قاله الآخوند الخراساني، وقال مقولته المعروفة: نهاية فكر الآخرين بداية فكر الآخوند الخراساني. المهم جاء عصيته بدعم أستاذه وقوة بيانه في الدرس وقوة المباني التي يطرحها، إلى أن قالوا وصل درسه. كان يحضر في درسه الخارج طبعا أكثر من 2000 طالب، وفيهم 300 إلى 400 مجتهد مسلم الاجتهاد كانوا يحضرون في درس الآخوند. في تلك الفترة كان يجتزل المطالب بعبارات رصينة وأدلة قوية. فقام إليه أحد الطلاب قال: شيخنا حبيب الله الرشدي، كان أحد الأساتذة الآخرين، يقول: دورة الأصول أنا أكملها في 30 سنة، أما أنت شيخنا تكملها في 6 سنوات 7 سنوات، هذا صحيح أو ليس بصحيح؟ فالآخوند ابتسم قال له: أنت حضرت عند حبيب الله الرشدي؟ قال: نعم. قال له: حضرت في درسنا؟ قال له: نعم. قال له: أرأيت مطلبا طرحه الآخرون ولم نطرحه في درسنا؟ قال له: كلا، كل ما طرح في هذا الدرس وزيادة، ولكن باختصار ورصانة. قال له: إذن ليس من المناسب أن نفني عمر الطالب 30 سنة في دورة أصولية واحدة. زين، إذا 30 سنة يلا يخلص له دورة، متى يتخرج ليتفرغ لخدمة دينه؟ المفروض أن نستغل الوقت وأن نقتصر الوقت حتى يستطيع الطالب أن ينتج ويعطي في فترة شبابه. أما ورا 30 سنة، هو عمره 30 سنة يعني يتخرج عمره 60 سنة، هذا إذا تخرج يعني. ولذلك كان يصر الآخوند الخراساني على اختصار دورة علم الأصول. ومن هنا نشأت فكرة تأليف كتاب كفاية الأصول، فبدأ بتأليف الكتاب وجعله محور درسه الخارج. ومنذ ذلك اليوم ازداد عدد الطلاب الراغبين في هذا الدرس لما رأوا فيه من حذف للزوائد والمطالب غير الأساسية. وذاع صيته في النجف الأشرف، ثم انشغل بأمور أخرى لخدمة الطلبة كبناء المدارس التي هي قائمة لحد هذا اليوم، الآخوند الكبرى والوسطى والصغرى إلى غير ذلك من الخدمات التي كان يقوم بها الشيخ الآخوند الخراساني. وخرج عشرات بل مئات المجتهدين، اللي منهم أبو الحسن الأصفهاني والمحقق الأصفهاني والمحقق العراقي وغيرهم من عشرات العلماء الفطاحل الذين تخرجوا على يد الآخوند الخراساني. وبقي كتابه كفاية الأصول محورا لدروس هؤلاء الفطاحل في الحوزة العلمية ما يقارب الآن أكثر من قرن أو قرن ونصف من الزمان، وما زال كتاب الكفاية هو المحور في البحث الخارج. هذا ليس إلا لأهمية هذا الكتاب الذي ينبغي طبعا أن نحيط بمطالبه
وإن كان بعض المطالب قد توسعت في هذه الفترة الزمنية، بعض المطالب قد ألغيت، بعض المطالب قد توسعت وفرعت فيها فروع كثيرة ينبغي على الطالب أن يحيط بها، لكن ككتاب مقدمة للبحث الخارج يكون كتاب ضروري حتى حينما ينتقل الطالب إلى البحث الخارج الذي هو عادة على متن الكفاية لا يشعر بطفرة علمية من السطوح إلى البحث الخارج، وهو كتاب مهم، لذلك هو محل اهتمامنا ودرسنا هذا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لإتمام هذه المهمة والمسؤولية الصعبة، وأوصي الإخوة بالاهتمام بالدرس اهتمام شديد. أرجو من الإخوة أن يطالعون المطالب قبل الدرس، أن يراجعون وراء الدرس، يتباحثون، أن يطالعون البحوث الخارج حتى يشوفون ويقارنون بين المطالب. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق للجميع. إن شاء الله الدرس يوم غد إذا حصلنا المكان الآخر نعلمكم إن شاء الله بمكان الدرس، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.